السلام عليكم أصدقائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة جديدة بالنسبة للناس اللي كيعانيوا من الكحة القوية. بالنسبة للناس اللي بعض الناس اللي عندهم الكحة كتكون قوية بزاف وشديدة وما كتبغيش تعالج لهم، فأنا جبت لكم واحد الوصفة اللي رائعة جدا. كترد البلغم كتصفي الصدر كله. كتصفيه وكتحيد لنا كتعالج لنا الكحه 100%. فهاد الوصفه هذه بلديه، هي وصفه تقليديه، وصفه رائعه جدا. غير جربوها، كانوا الاجداد ديالنا قديما كانوا كيستعملوها. فانا يا اليوم بغيت يعني نشاركها معكم، لان كنستعملوا هاد الوصفه هذه في العلاج من الكحه القويه. فغادي نبدا الوصفه على بركه الله بلا ما نطول عليكم الفيديو. قبل ما عفوا يعني قبل ما نبدا الوصفه كنقول لكم اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناه بالضغط على المربع الاحمر وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. غادي نبداو الوصفه على بركه الله. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا جوج ديال المكونات. المكون الاساسي في الوصفه اللي هو زيت الزيتون. دائما نحرصوا على زيت الزيتون يكون يعني طبيعي 100%، يعني يكون طبيعي 100%. وعندي هنا كيف ما كتشوفوا ملعقه ديال السكر، السكر بودره اولا السكر كلاصي، بحال هكا سكر بودره. وهذا سكر اللي كيكون بودره بحال هكا، اولا سكر غبره ولا كلاصي، كل واحد شنو تيسميه. فغادي ناخذ ملعقه صغيره تكون مملوءه، ملعقه صغيره تكون عامره مزيان اولا مملوءه مزيان بهذه الطريقه هذه. وغادي ناخذ واحد الملعقه كبيره ديال زيت الزيتون، يعني ملعقه صغيره ديال السكر، يعني البودره او السكر كلاصي، وملعقه كبيره ديال زيت الزيتون بهذه الطريقه هذه. غادي نكب عليها انا هنايا بهذه الطريقه. انا هنا في الكاس دايره اكثر من ملعقه كبيره، ولكن انا خديت غير القياس ديال الملعقه كبيره ونشوف نخلط ونشوف القياس ديالي لا خصني غادي نزيد. المهم يكون الخليط متجانس و يكون ما يكونش يعني قاصح بزاف، يعني نقدروا نشربوه اولا ناخذوه بالملعقه بهذه الطريقه هذه هي الوصفه. هذه الوصفه بهذه الطريقه كتكون كيف ما كتشوفوا. تيكون ملعقه كبيره ديال السكر بودره وملعقه عفوا ملعقه صغيره مملوءه ديال السكر بودره مع ملعقه كبيره ديال زيت الزيتون. هذه هي كيفاش كتكون بهذه الطريقه. وغادي ناخذ هاد الكميه هذه ديال هاد الخليط هذا، وغادي نشربوه، يعني نشربوه ملعقه في الصباح وملعقه في الليل قبل النوم. يعني نصايبوه نحتفظوا به. نشربوا ملعقه في الصباح يعني قبل في الصباح، وغادي نشربوه في الليل قبل النوم. هاد الوصفه هذه كتخاد يعني مورا الاكل بساعه، يعني مورا الاكل بساعه حتى تاكلي ودوز المده ديال ساعه عاد نشربوها. وفي الليل كذلك وراء العشاء بساعه تقريبا قبل النوم ناخذوها ونشربوا ديك الملعقه الكبيره. وغادي تشوفوا انكم نتوما كتكحوا وداك داكشي كله اللي كيكون في الصدر كيخرج في الصدر، عفوا كيخرج من الفم ديالك، يعني بواحد الطريقه اللي يعني سريعه جدا. يعني هذه الوصفه هذه سريعه جدا في العلاج ديال الكحه. كنتمنى انكم تجربوها لوليداتكم الصغار والكبار، يعني السكر وزيت الزيتون ما عندهم ما يدير ليهم. ف هاد الوصفه هذه انا متاكده غادي تشكروني عليها بزاف، لانه وصفه رائعه جدا جدا. وصفه يعني باذن الله كتعالج المشكل ديال الكحه الشديده وكتكون قويه. هاد الوصفه هذه يعني الا عندك صدرك عامر كيخوى، يعني كتنظف الصدر عفوا كتنظف الصدر من داك المشاكل اللي كتكون فيها ديال البرد كلها كتنظفوا وكتعالجوا، والحمد لله ما غاديش يبقى عندكم مشكل ديال الكحه نهائيا نهائيا. والوليدات غادي يجيو المذاق ديال السكر مع زيت الزيتون راه زوين، يعني ما غاديش يعيفوا، لان المذاق حلو. كنعرفوا الوليدات الصغار كيبغيو المذاق الحلو، ماشي مشكل.
وصفه. هاد الوصفه هذه للوليدات الصغار والكبار، يعني كلشي يقدر يستعملها الا مرضى السكري. بطبيعه الحال ما يقدروش يستعملوا هاد الوصفه لان فيها السكر يعني كلاصي او سكر بودره، ما يقدروش يستعملوها مرضى السكري. كنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه الا عجبكم الفيديو، وضغطوا على تفعلوا الجرس. بالنسبه للناس اللي ما كيتوصلوش الفيديوهات ديالي كنقول لكم تفعلوا الجرس باش تبقاو توصلوا بالفيديوهات ديالي. كنشكركم مره اخرى والى اللقاء، ونتلاقاو في فيديوهات جديده باذن الله.